السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفه جديده. الوصفة ديال اليوم، الناس اللي كيحماقوا على القهوه، العشاق ديال القهوه، غادي نوريكم كيفاش تصاوبوا هاد الكيكه هادي في الكاس اللي كانت ترند في واحد الوقيته. الناس اللي باقي ما جربوهاش جربوها، راه كتجي واعره، دغيا كتوجد وما كتاخذش كاع الوقت في الطياب. انا غادي ندير واحد الطبسيل، غادي نخلط فيه كلشي، من بعد نديرو في كاس، يعني نتوما تقدروا تخدموا كلشي في كاس. درت 3 المعالق كبار ديال دقيق ال force، وغادي ندير الكاكاو المر، هذاك اللي ما كيكون ماشي الحلو، ما ديروش كاوبيل، ديروا هذا المر باش ما تجيكمش الكيكه حلوة بزاف، لانه غنديروا السكر من بعد. درت 2.5 المعالق ديال الكاكاو المر و3 المعالق اولا غير 2 المعالق ديال السكر باش ما تجيش حلوة بزاف. غادي ندير قهوة سريعة الذوبان، واحد المعلقة صغيرة ديال القهوه، و ال baking powder او ديك الخميره ديال الحلوة غادي نديرها منها واحد معلقه صغيرة حتى هي. بالنسبة للحليب درت 4 المعالق ديال الحليب. كديروا الكمية ديال الدقيق وكتزيدوا عليها معلقه. انا درت 3 المعالق ديال الدقيق و4 ديال الحليب. المهم انا خلطت هنا حتى خلطت وتفكرت الزيت. غادي ديروا 2 المعالق ديال زيت نباتيه. صافي، كنحرك هذوك المكونات مع بعضهم حتى كينسجموا. القوام ديالها بحال القوام ديال الكيك، كيكون هكا نوعا ما ثقيل. كتقدروا تكتبوا اي رقم، ها نتوما قوام ديالو كيفاش داير. صافي، دابا غادي ناخذ واحد دوك ال mugs، دوك الكيسان ديال القهوه، راه ما كيتهرسوش، لا هادو ولا ديال الزاج، راه ما كيتهرسوش. بالنسبة لي انا ما دهنتوش بوالو، تقدروا تدهنوا بشوية ديال الزيت في الجناب، ولكن راه ما كيلصقش. عموما غادي نخوي داك الخليط ديال الكيك اللي صاوبت، وغادي ندخلو الفران اولا الميكرويف. الميكرويف راه كياخذ تقريبا 2 ديال الدقائق، والفران 10 ديال الدقائق. دابا غادي نوريكم الكريمة ديال القهوة اللي هي كلشي في هذه الوصفه. درت 2 المعالق ديال السكر، 2 المعالق ديال القهوة سريعة الذوبان، سريعة الذوبان، ما ديروش القهوة العادية ديك الاخرى لانه ما غاديش تصدق، ومعلقة ونص ديال الماء يكون طايب مزيان سخون. صافي، وكنحاول نميكسي هذوك، كنميكسيهم مزيان حتى كطلع ليا ديك الكريمة ولا ديك الرغوه. صافي، كي كطيب الكيكه درت واحد الحفيرات هكا الوسط باش تلقى ديك الكريمة تدخل لداخل، وكنخويها فوق منها وهي باقا سخونه. الا ما كنتوش باغيين ديروا هاد الكريمة ديال القهوة اللي راه كتجي زوينة على حسابي، تقدروا ديروا مثلا هذا الشوكولات، داك الشوكولات ديال الدهن، او ديروا غير شي شوية ديال العسل من الفوق والكوك. المهم اللي بغيتو. حتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيديو. راه شفتوها ساهله، دغيا دغيا، ما فيهاش بزاف. دابا غادي تنوضوا ان شاء الله ديروها. اللي باقي ما دخلش عندي الانستغرام غادي نخليه لكم في صندوق الوصف، وبصحه والراحه.